في بالك علاش كي تبدأ تفكر في حاجة صعيبة ولا تحاول تتفكر حاجة نساها تلقى روحك تحك في راسك؟ مش تلقائيا ايدك تطلع وحدها وتبدأ تدور على شعرك. المخ ما يعملش حاجة هكاكا. العلماء لقاو اللي الحكاية هذه مرتبطة بالتركيز وتنشيط الدماغ. الحك هذه تولي كيما منبه طبيعي تشد به انتباهك وتعطي مخك إشارة باش يركز على حاجة معينة. وزيد كي تحك بدنك يفرز شوية دوبامين مادة تعطيك إحساس صغير بالراحة، وهكا المخ يرتاح يولي عنده فرصة يركز أحسن، خاصة كي تكون محصور في حاجة معقدة ولا مسألة تحيرك. يعني ماهوش تكسيد ولا وسواس، المخ يلقى طريقة باش ينشط روحه ويحط لك في المود متاع التفكير. والغريبة نفس التصرف تلقاه عند الأطفال والكبار حتى الحيوانات. الحك هو عبارة على تركيز، المخ أذكى منا حتى في حركات صغار نعملوهم أما من غير ما نحسوا بيهم. في بالك